ديما المغرب، تحية للفريق الوطني طنجه. انا الاخوان مبروك علينا الصحراء. 3-0، انا كنقول 4-0 كنزيد. السلام خوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى الفيديو تلقاكم صحة جيدة وباش ما كنتمناو ان شاء الله. المهم الاخوان، كيف ما كتعرفوا نهار الجمعة كنا عاودنا تفرجنا في الافتتاح ديال الملعب الكبير بين المنتخب المغربي ومنتخب موزمبيق. المهم الاخوان، خليكم معنا ان شاء الله تنعاودوا نشوفوا الاجواء كيفاش عامله تما ان شاء الله في كامبو. هذا ثاني partido غيكون المنتخب المغربي على التوالي بالملعب طنجه الكبير. حنا كنقولوا له ابن بطوطة، هذاك الملعب كنعرفوه بملعب ابن بطوطة. الاخوان تحياتي لطنجاوه ومن اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو. هاد الاخوان ما تنساوناش ب like، الناس اللي باقا جديدة معنا تا تفاعل مع هذا الفيديو هذا، خلي شي commentaire مزيون واعر محفز الاخوان، وراه جميع التعاليق ديالكم كنقراهم وكنعمل عليهم خليبات. خليكم معنا نشوفوا الاجواء ديال هذا النهار هذا وكيفاش غتكون هذا ال partido هذا، ونشوفوا الاجواء كيفاش عامله خارج الملعب وداخل الملعب. خليكم معنا الاخوان، peace لكم، تحياتي لكم. لا ايوب دغيا، بسم الله على بركة الله، إزام السلامة. مشاهدة على حسب اي العز اخي. شحال اليوم ان شاء الله، شحال النتيجة اللي كتوقعوا اخي ايوب؟ اليوم 2-1. ياك اخي ايوب ثاني. انا اخي ديالي كنقول اليوم 0-0. ياك اخا كفاس من partido اللي فات يا تينا لشي 3-0. 3-0، انا كنقول 4-0 كنزيد النتيجة اللي قال شي. علاش؟ حيت partido اللي فات الاخوان راه ما لعبوش مرة، راه مرة مقتولين. نصير يا صاحبي كره مورا هو كيمشي عليها من ال público كيقول له هاي موراك. صافي كيقصد عادي، راه عندي الشغل ديال بهاد الطريق. هذاك اللي كتكون خافه الصراحة. ما يخلونا ندوزو والله حنا بلوز. الحساب ديالنا تبارك الله عليك. غينزلوا على الرجع. ولا بد. الله يرحم والدي. الطوري كنعرفوا من ايامات بني ما كادات. كنعرفوا من ايامات بني ما كادات. هنا نقول لك. حنا وصلنا الاخوان. ها الاجواء كيفاش عامله. الاخ احمد فين هو؟ العشرة انا هما وصلوا. دابا نزلوا باش باركيو. تحياتي لكم، خليكم معنا. احنا الاصدقاء جبرتونا وصلنا للملعب الاخوان، حنا قدام كامبو. ها الاجواء كيفاش عامله، كلشي شابر الرايس، كلشي شابر. هذا هو الشارع هنايا حدك راه فيناتي ما كيخليوش بنادم يزيد يدخل. هذا هي المرحلة الاولى الاخوان، الدخول l'étape l'étape par étape، step par step. هاد partido الاخوان الدنيا خاوية على partido اللي فات والله عين. partido اللي فات كانت الشتا كطيح، كان كلشي مخلوع، كلشي هربان، كلشي خصو يدخل. partido ما كاين لا الشتا لا والو، الاجواء زاهيه. والعشرة انا الاخوان واحد المتابع ديالنا الاخوان جا تلاقانا هنايا في كامبو، بغا يوصل التحية ديالو. ان شاء الله المنتخب المغرب اليوم غالب اما 2-1 او 3-0. المهم غالبين، ما يكونش partido بحال partido اللي فات، partido مقتول داز بارد شوية. لا اصلا دابا ما فهمتيش اللاعبين ديال الركراكي كاس افريقيا ماشي ما خصناش يتصابوا. برافو عليها، دخل من اللاعبين ديال كنا غلبوا 1-0 ماشي مشكل عندنا. هذا نظر الاخوان. كاس افريقيا شهر 12 في 21 افتتاح في نهار ان شاء الله، باقي شي 33 يوم. تحياتي ليك الصادق، الله يكبر بك، الله يحفظك. لا عندك شي dédicace شي واحد سي قدله، تحية لسي قدله وتحية لطنجاوه كاملين واي واحد كيتابعنا جميع انحاء المغرب. let's go. هو يسكانيهم. انا خالد معلم سين هنايا صبر له، ديما المغرب. تحية للفريق الوطني. طنجه. انا الاخوان مبروك علينا الصحراء المغربيه، مبروك علينا كاس العالم 20. انا الاخوان ها الاجواء، تحية نضاليه، العز، الله يكبر بكم، الله يحفظكم. تحية الاخوان، viva خاو ديالي العز، الله يكبر بك، الله يحفظك يا اخ. ها حنا الاخوان دوزنا من l'étape الثانيه، باقي l'étape اخر، ها هو فين هو هاد البوابة هنايا، كنتسناو تيجي الاخ سامر عام، كلشي عنده في تليفون واحد. كنتسناو l'étape الاخراني هو اخر étape. تنزل بحال مرة اخرى عاود كتنزل التليفون تما. ها l'étape الاخرى هي هذه الاخوان، ها هي فين هي اخر étape هي. بقى ايوب الغزال. 8 C. الاجواء. منذ 50 سنة أول حديث الصحراء مزيد من الحياة. 2 دابا. ها الاجواء كيفاش عامله، دقيقة 2 و17 ثانيه. الثاني، الثاني، ها هو زي، ها هو زي، ها هو زي. Penalty، penalty، او بينالتي. Olé, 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 olé. Mi amore علي يوسف، علي يوسف، علي يوسف، علي يوسف، viva المغرب، viva المغرب. بحال بارديدو مرة أخرى 1-0، ما زادو خصهم تاكل واحد كون عاد بلس دابا الإخوة. لا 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 لا. جول. الأول. الشوطين المغرب 2، أوغندا 0. هذا الفيديو الأولاني الإخوة، الفيديو الثاني إن شاء الله موعدنا في الثانية. على الله يكونوا شي 2 جوان ولا ثلاثة يا أخي ولا شي 6-0. زولوا الملك كعيط باربي جمال سجل. Thank حنا الاخوان برشلونة خرجنا وسالا partido الاخوان، كيف ما قلت لكم في البداية 4-0 كما فهمتي، كيف ما تعودت هو داكشي اللي كاين الاخوان 4-0. الاجواء على برا كلشي خارج ناشط مع راسو الاخوان، الدنيا plein. تحياتي لكم، ما تنساوناش بواحد like، الناس اللي باقا جديدة تعاود تابونا معنا، تخلي شي like الاخوان، شي تعليق مزيون، راه كنرد على جميع التعاليق، كنعمل لهم قليل. تحياتي لكم، تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة، تهلاو براسكم. شو الاخوان شحال كم بشر، كم هائل الاخوان، راه 70,000 متفرج، ماشي سهلة هذه الاخ. بعينك الدنيا كيفاش عامرة، شو الاجواء كيفاش عامله، تسالا partido دابا. اجواء plein الاخوان، والله الا لا plein. تحياتي لكم الاخوان، ما تنساوناش بواحد like، الناس اللي باقا جديدة معنا تاو تابونا، تخلي شي قليب وشي commentaire يكون مزيون الاخوان. تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، السلام عليكم.